عليكم متتبعين قناة فاطمة تيتيما. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي هي سهلة كيف المعتاد ولكن مفيدة جدا، خصوصا في هذا البرد، لا للدراري الصغار ولا للناس الكبار. فهي ديال الكحة، الرواح، دقة بطلة، ونزيدكم بأنها طبيعية 100% وسهلة في الخدمة ديالها. كنديرو الليمون، خلطوا معاه الثومه، درت 3 دروس الثومه، درت انا غير القياس ديالي وصافي. وليمونه، كل واحد يدير قياسه على حسب. وتنزيدوا عليهم تقريبا كاس ديال الماء ونخليوها تغلى واحد 15 دقيقه تقريبا. ملي تغلى عاد غادي نمعسوها مزيان وغناخذوا غير الماء ديالها. هي عندها واحد الفوائد كبيره باش كتحيد الكحه، خصوصا ديال اللي كتعذبنا، ما كتخليناش ننعسو. وان شاء الله نتلاقاو من بعد ما توجد الوصفه ديالنا ان شاء الله باش نكملوا معكم. من بعد ما مرات 15 دقيقه كنحاولوا اننا نمعكو هاد الثومه وهاد الليمون، نمعكوهم مزيان باش يطلقوا داك الفوائد اللي فيهم في داك الماء بحال هكا. اسمحوا لي لحقاش كنصور بيد وكنخدم بيد. معكوهم مزيان، وبالطبع بالنسبه اللي ما يقدرش ياخذوا بحال هكا راه يقدر يحليه بالسكر ولا بالعسل. انا كنفضل، عندي العسل الحر، كنفضل نحليه بالعسل حيت الاطفال ما يشربوش ليكم هكا مر. عندك العسل هو داك، ما عندكش كتخدمي السكر. طبعا تاخذوا منه معلقه لمده 3 ايام، كل ليله تاخذوا معلقه. راهو رائع، وصفه رائعه. نحاول نصفيه، بسم الله، نصفيه بحال هكا. انا درت غير قياسي، كل واحد على حساب. لحقاش كيف قلت لكم غتاخذوا غير معلقه بالليل، معلقه بالليل، وتقريبا تداوموه واحد 3 ايام، راه كيعطي مفعول رائع. نحاولوا نمعكوه هكا باش يتطبق مزيان. انا بالنسبه لي هذا راه كافي، لحقاش بغيت نعطي غير لبنتي. فوالا بحال هكا. انا تنحاول نزيد عليه معلقه ديال العسل باش تنحليه. كيف قلت لكم ما عندكمش العسل يمكن لك تخدمي السكر بحال هكا باش يبغيو يديركم الدراري الصغار، حيت كيكون شويه مر داك الثومه كتكون فيه واحد شويه د المروريه. فوالا ها هو وجد المحلول ديالنا لاحظتوا. نتمنى الا عجبتكم الوصفه ديروا ابوني وتقوموا بتفعيل الجرس وديروا لايك، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه وحده اخرى ان شاء الله باذن الله. شكرا على متابعتكم معايا.